كنت جالس في بيتي كنتفرج، والديا بقاو في العرس ديال خالتي، قالوا لي غيتعطلوا واحد شوية وغيجي. كتسمع واحد الصوت ياك كيصدعكم، ما عليكمش، هذا غير صوت ديال جارنا، ديما كيدير بحال هاد الاصوات في الليل. الشيطان غيندمكم. وهبيل ديما كيقول لنا الشيطان هما اللي غيمتعكم وغيرجعكم قوة، ديك التخلوات ديالو. ولكن الصراحة بيني وبينكم هاد الليلة بغيت نكتشف شنو كيدير، جاني الفضول بزاف هاد الليلة، بغيت نشوف علاش كيدير هاد الاصوات. ها لقيت الباب محلول، بحال اللي باغيني نعرف شنو كيدير. دخلت وكون غير ما دخلتش. غير نقد نوصف لكم انه كان كلشي حمر، وعلى ما كيبان لي هادو اللي قال لي عليهم با، قال لي حدا راسك منهم، هادو هما عبدة الشياطين. حيت وحده كاين الشيطان غيندمكم. هلا ولا شران. سمحوا لي، شوف انا عارف كنتعطل بزاف، ولكن راه كندرس داكشي اللي كنصور اللي كنقول لكم، راه خصني نقلب على كل مصدر باش نعرفوا راه بصح، فهمتي؟ ماشي ما نقول لكمش. ولكن عجبتوني الفيديو اللي فات ديال المحيطات، بينتوا لي باللي عجبكم بزاف، وكنتمنى وعارف باللي غيعجبكم هذا الفيديو. قولوا لي كي جا البيت، كنظن هذا احسن. واليوم غتبلبل، حيت اليوم ماشي اي فيديو عادي، اليوم غندخلوا المقر ديال عبدة الشياطين، نعرفوا الطقوس ديالهم شنو كيديروا في ديك الليلة، ونعرفوا منين جاو اصلا وابشع الجرائم ديالهم. غير هو قبل ما نبداو وقبل ما تاخذ القهوة ديالك، غتمشي للانستغرام ديالي ودير لي follow تما، حيت تماك كتفوت عليك بزاف د الحوايج. هنا راه رسميا داكشي classe، ولكن تماك بحال راه مقرب منك صح، ويمكن لك دابا تاخذ القهوة ديالك وتمزك لي مزيان. قبل ما نبداو منين جاو هادشي، غنوضح واحد اللعيبة باش ما تخربقوش. راه كل ديانة عندها واحد الطائفة خارجه منها، ولا نقد نقول لك منحرفة، بحال المسيحية عندها الكاثوليكية، واليهودية عندها الاصلاحية، وحتى الاسلام عندها طائفة ديالها اللي هي الشيعة. صبر علينا بعدا انت كتزرب، شنو هي هاد الطائفة؟ شنو زعما هي؟ بحال بزاف د الناس عندهم الدين ولكن ما كيتفقوش معاه، تخربيقه زربيقه، زعما ما كيتفقوش على شي بعض القواعد ولا القوانين ديالها ولا الطقوس ديالها. المهم مخالفين الدين ديالهم، يقول لك هكا كيمشيو ما هكا. يعني من هادشي كامل باغي تقول لينا اي عبدة الشياطين ماشي عباده، ولكن هي بحال طائفة، ما خرجتش غير من دين واحد، خارجه من بزاف ديال الديانات، زعما ماشي خارجه من الالحاد ولا شي حاجة. واحد خارج من الديانة المسيحية، واحد خارج من الديانة اليهودية، واحد خارج من الاسلام، وبغاو يصنعوا هاد اللعيبة ديال عبدة الشياطين. صافي عليها بزاف د الناس اللي اختاروا عبادة الشيطان كيكونوا قبل عندهم يد ديانة مسيحية ولا إسلامية، وكيدخلوا لهم أفكار مخربطة وشيطانية، كيقولوا غنبدلوا الديانة ديالنا للشيطان. ويلا انا صرحتي لنا هادشي وقربت تسالي القهوة ديالي، يلا دغيا اجي نسافروا للميريكان. في اوائل التسعينيات كانت الكنيسة عندها واحد القوانين، الاجهاض المعلم ديرها ولا ها، اغتصبتي شي وحده بالغلط، مشيتي سقتي، مشيتي للطواليت. وهنا بعض الناس طلع لهم هادشي في راسهم، وحنا مالنا عايشين غير باش نتصرفقوا، حتى حنا نديروا اللي في راسنا. يلا الكنيسة وغادي نمشي نتصرفقوا، هي هذيك الكلمة باش اليوتيوب ما يخربقليش الفيديو، فهمت؟ ولكن واخا كيقولوا هادشي كامل، حتى حد ما زعما قلب على ديك الكنيسة. اتجاه خونا وسنطيحه انتون لافي، شاف بعض الناس ما عجبهمش هادشي، وكل مرة يديروا غير شي حاجة كيتعدموا ما عايشينش. قال لهم اش بان لكم نديروا ديانة ديالنا لراسنا وغير نعبدوا الشيطان؟ ولكن انت صبر، ما لقيتي غير الشيطان سبحان الله. انا نقول لك علاش هاد خونا خسر الشيطان. هاد راس غوارديولا فكر مع راسو وقال دابا حنا كنعبدوا الله، والله ديما محرم علينا الشهوات وداك الشيء اللي كيفرحنا، وقص على الشيطان وظلمو فاش سخط علينا. حنا تخلقنا غير باش نعيشوا مزيان وصافي، هادشي ياك. والشيطان ديما كيوسلسلنا نديروا الحاجات اللي يعجبونا حنا ولا غيفرحوا الداس ديالنا، نسكروا ونديروا الزينة ونعيشوا الحلاوة. ايوا على هادشي الشيطان هو اللي باغي لنا السعادة، وارا وين عبده. نقول لكم راس غوارديولا اشو هادشي كامل اللي قلتو عندكم ديروا به ولا شي حاجة، هادشي راه هما اللي كيقولوا راك عارف عبدة الشياطين راه شوية مزنزنين، ما تقوليش عاوتاني قال انس ولا شي حاجة، راه ريح. الناس شافوا فيه وقالوا صراحة هاد خونا عنده الصح، صافي ديما الشيطان وديما الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان وديما الشيطان. وهكا بدات عباده الشيطان. ايوا صبر راس غوارديولا، حيت حنا خصنا كتاب اللي نقدسوه ونقراوه بحال الانجيل والقران والتوراة. هاد الدري عنده الصح، راس غوارديولا خصنا نصنعوا شي كتاب. اشوف ما تخافوش، انا صوب لكم الكتاب داكشي ام تكسك. وهما يصوبوا الكتاب المقدس ديالهم اللي سميتو انجيل الشيطان. وكل كتاب مقدس كيحث على شي فكرة يوصلها للعالم، بحال القران كيحث على الصلاة والاسلام والسلام والاخلاق. بس هذا الكتاب كيحث على شي حوايج ولكن خبيث، بحال كيقول لك خصك ما تتبع حتى شي ديانة سماوية وتضحك عليهم وتكون اناني، وكل مرة خصك دير الطقوس ارعب من الرعب اللي دابا نقولها لكم في الفيديو. المهم كاع هاد الحوايج الخايبين كتبهم في ديك الكتاب. وهنا في 1966 نقدر نقول لك باللي بدات. ولكن صبر، عندنا واحد الفكرة، علاش ما نكتبوش شي وصايا ديالنا بحال الوصايا ديال موسى عليه السلام ونرجعوها بحال هي وصايا ديال الشيطان؟ انا الصبر، شرح لي شنو هاد وصايا موسى. مرحبا حبيبي، سيدنا موسى عنده 10 الوصايا معروفة مكتوبة في التوراة، كتاب السماوي ديالو. لا يوجد إله إلا الله، لا تصنع لك أي تمثال أو صورة للعبادة، لا تنطق باسم الله باطلا، احفظ يوم السبت وأعتبره يوما مقدس. المهم هما اليهود، حنا المسلمين عندنا اليوم الجمعة، عندك تخلوط لشي حاجة. اكرم والدك ووالدتك، لا تقتل، لا تزني، لا تسرق، لا تشهد بالزور، لا تشتت ممتلكات الآخرين. وهنا كل شيء مزيان. اجي نسمع لك وصية الشيطان. ما تعطاش الحقوق الآخرين إلا إلا كنت بغيت تمتع، لا تثق بالبشر أكثر من اللازم، لا تجرح الأطفال، لا تقتل إلا لاستطاعة الدفاع عن نفسك، يعني قتل إلا بغيتي تدافع على راسك، لا تخضع للسلطة وقوانينها، لا تتألم بلا داع، كن متواضعا فقط في الأمور الصغيرة، ولكن شوف راسك هو الأول. يعني إلا اخترتي شي قرار وداك خونا غتدمر له المصلحة ديالو وديرها. شوف ما ديرش باتو، راه كنعاود نقولها بالرجولة، هاد الفيديو راه يقد دير لي شي مشكل ولا شي حاجة. التمتع بالحياة أو المادية ليست خطيئة، يعني زني ولا شرب الخمر ولا سكر ولا شي حاجة هذيك راه من حقك. احترم ارادتك وقوتك ولا تخضع للقيود. يعني كيقول لك راس غوارديولا الا شتي شي وحده خارجه الزنقة وعجباتك بغيتي سير. هاد الوصايا نساهم بالرجوله، انا كنعاود نقولها نساهم. وهنا واخيرا يمكننا نقولوا تاسست واحد الحاجة سميتها عباده الشيطان. وهنا قالوا باللي ما خصش تبقاو غير في ميريكان، حيت الميريكان كانت متشددة ديرها ولا عليها روجوا الافكار ديالهم لاوروبا وسافروا تما. كانوا في الاول البلايص ديالهم هما الاماكن المهجورة، ديك الديور المخربين وداك الشيء، حيت هما كانوا كيعتقدوا انه ديك البلاصة هي الاقرب صله بين الشيطان وبين. تخيل حنا اقرب صله بيننا وبين الله في اي بلاصة، في دارك، طبيعة، في ربي تصلي، راه كونتي صله بينك وبين الله، وما راه خصك تمشي للغبره، التفال، الشياطه. ولكن مع الوقت ما بقاوش كيمشيو لدوك البلايص، ولاو كيمشيو للمقبره اللي دابا نقولها لك في الفيديو، حيت دابا غندخلوا الاهم فقره وكلشي متسناها. شنو كيديروا في دوك الطقوس؟ غندخلكم لاحد الديور ديال ديك عبدة الشيطان وغنشوفوا الطقوس اللي كيديروا. الحاجة الوحيدة اللي نقد نقول لك هي الحمد لله على نعمه الاسلام. ما كاينش غير طقوس واحد، ولكن كاين بزاف ديال الطقوس. كاين القداس الاسود كيستحضر فيه الشيطان في غرفة مظلمة مع رموز شيطانية بحال وجه ديال باموفيس، داك المعزه اللي دايرة اليدين بحال هكاك، ولا نجمه مغطيه بليزار كحل كتحط فيها كاس كبير فيه العظام ديال بنادم، ولا ما كاينش عظام كيديروا الخمر. ولكن ماشي غير هادشي اللي مرعب، كيجيبوا ديك كحل الريش وخنجر كيحطوه في وسط ديك النجمة الرمز ديالهم، وكيشد الرئيس ديالهم داك الخنجر، كيبقاو يدوروا على ديك المذبحة وكيقولوا شي كلمات طقوسيه، المهم داكشي ديالهم باش يستحضروا الشيطان. وموراها كيشد داك الخنجر وكيديك ديك الاسود وكيشرب من دمه وكيمرر داك الكاس لباقي الناس اللي معاه. الا كان كيبان لك صافي هادو هما الطقوس اللي كاينين، فراه كاين ارعب من الطقوس، القداس الاحمر. هادي ما كيذبحوش غير ديك ولا شي حاجة، كيذبح بنادم ماشي كبير ولا شي حاجة، صغير رضيع. وكيفاش ما كيتعاقبوش؟ محيت كيختاروا غير الدراري الصغار اللي تولدوا بالزينه، يعني ما عندهمش سجلات في ديك الدولة ديالهم ولا الحالة المدنية ديالهم، ما كاينه حتى حاجة، كيعاشوا كيما عاشوش، وكيذبحوهم وكيشربوا من دمهم. ونفس العملية عاوتاني كيدوروا في وسط ديك المذبحة وداك الشيء، وكيديروا هذا الشيء زعما كقربان الشيطان. هو الشيطان اصلا ما طابش منهم هذا الشيء، غير جلس كيقول المدلوب بان مالو كيه. وكاينين بزاف طقوس اخرين ما نقدش نحطهم كلهم في اليوتيوب، حيت الا حطيتهم راه اليوتيوب غيدير لي فط. فط فط وغيحيد لي ال chaîne ويحيد لي كلشي. ولكن شنو غدير الا قلت لك كاينين مشاهير ورؤساء كبار يشاركوا في هاد الطقوس؟ واحد الغابة مخفية سميتها الغابة البوهيميه. غتكون فايت سمعتي واحد اللعيبة كيقولوا باع روحو الشيطان، وغالبا كتسمعوها الفنانين الغرب بحال ليل ناز، ليدي غاغا. والمعنى ديالهم انه درتي معاهدة مع الشيطان باللي غتعطي الروح ديالك ليه مقابل الشهرة ولا الفلوس ولا السلطه. المهم داكشي اللي طلبتي وداكشي اللي شفناه. بزاف المشاهير كانوا عاديين مشهورين ولكن ماشي شي حاجة. مورا ما بدا كيبان عليهم باللي فيهم فعايل الشيطان تشهروا اكثر وتشهروا اكثر فاش بداو كيدخلوا الافكار الشيطان في الاغاني ديالو. ايوا اخي انس، المشاهير فين كيعبدوا الشيطان؟ واش هما حتى هما غيدخلوا ديك البيوت ديال لحس العوان؟ ضروري يكونوا كيتجمعوا في شي بلاصة. كل عام في شهر 7 كيتجمعوا كاع الرؤساء والناس اللي باعوا روحهم للشيطان، بلاصة سرية في الميريكان في شي ولاية تما سميتها الغابة بوهيميه. ولكن صبر، ما خصش يدخل فيه لا بنات لا حيوانات لا تليفونات لا والو. كيكونوا لابسين عبايات بويض زعما للطهارة وداك الشيء، وكيدخلوا في وسط ديك الغابة اللي كتميز فيها انها عندها واحد الاشجار هما اطول اشجار في العالم، كيوصل الطول ديالهم 10 متر. كيلقاو تما ماشي غير غابه هكا عادي، تمثال كبير على شكل بومه. But I'm gonna have to step in if I see anything crazy going on. علاش اختاروا بومه بالضبط؟ حيت كيقول لك هي اللي كترمز السلطة، طهارة من الذنوب وداك الشيء. المهم داك الشيء التخربيقات ديالهم. كيتجمعوا تما وكيبقاو يدوروا على ديك النار، حيت داك التمثال كيكون شاعل فيه النار. كيبقاو يدوروا على ديك النار ويقولوا شي كلمات الطقوسيه ديالهم ما عرفتش. وموراها كيجيبوا دمية كبيرة صانعه من الخش ولا مهم دمية بحال كيعتبروها هذاك هو الهم والشر الخبث اللي كاين تماك في العالم كله، سجد في هاد الدمية الصغيرة وكيحرقوها تماك بحال زعما كيتنقاو راسهم من دوك الذنوب وداك الشيء. وموراها كيرجعوا بحالاتهم بحال ما وقع حتى حاجة، كيحيدوا دوك العبايات، يلبسوا ال costume وداك الشيء وكيرجعوا بحال ما كاين والو. ولكن الناس راك عارف الحضايه كيقولوا علاش ديما هادوك المشاهير بزاف يتجمعوا في ديك الشهر 7 وكيمشيو تما. عليها اي interview كيكونوا مع دوك الرؤساء كيسولوهم على ديك الغابة وكيتهربوا وكيكون الجواب ديالهم place you attended. It's a secret society. Can you tell us at least who invited you? You know, it's nice to know that there's some people who have fantasy lives It's not that have fantasy, nothing it's to true. touch with. There's Nice to, video nice inside to the have had you. Bohemian Bye bye. Grove. You can't answer the question? You can't? Can you answer the question? I am a happy member of the Bohemian Grove. I like the folks who come there, and it's really inappropriate for me to talk about the group beyond that. وفي التالي باغي نوضح غير واحد اللعيبة، انه ال metal ولا الروك راه ماشي ضروري يكون ديال عبادة الشياطين، راه ما عنده حتى علاقة مع عبادة الشياطين. حتى هو كيفي ديك الافكار مخفيين وداك الشيء ديال ماسونيه وكذا، ولكن هذاك فن والات ومهم اغاني كما بحال بزاف د الاغاني. اما عبادة الشياطين راه خطر من داك الشيء، وهذا الشيء كامل وقع بسبب هذا الراس غوارديولا مجمك ما لقى ما يدير بغى يصنع. وفي التالي الحمد لله على نعمة الإسلام، وعندكم ديروا أي حاجة من هاد الشيء، وديما شكروا الله أننا تولدنا حنا مسلمون من الدقة الأولى، راه هادي بحد ذاتها نعمة. وما تنساوش تدخلوا الانستغرام ديالي، وإلا بقات شوية من القهوة ديالك عطيها لي.